وقت تعزيله مو؟ يا قناة. فرات. اهلا وسهلا. الله يسلمك. رحم الله والديك. تعزيله. شكو بعد اذن الظهر انتهت. قواك. بعد واجب الله، واجبات الدنيا انتهت. ها. ها شلون؟ زين نعيش عن هذه الواجبات. ليش مسلم؟ بالاسم؟ بس بالاسم مسلم؟ اكو ناس يعني خمول عندها بهذا الاتجاه. جهل. علاقتك ويا الله عز وجل دائما بهذا التواصل وبهذا الاستمرار؟ هو اعرف. كل ما تخلي عينك بعينه هو يدلك على الطريق. تمشي برا عقلك. إذا ردت ورا الرغبات فأنت مسحوق. إذا ردت إلى رد الجميل أنت بعد ويا ربك. مناجاتك ويا الله عز وجل دائما تكون بانكسار. إذا ما تنذلل الله ما يرحمك. أهم شيء أن تكون مذلول أمام ربك، لأنه أنطاك كل شيء. ماكو شيء تفكر به ما هو وفره لك. ليش تجاوبه؟ أنت استطعتك لأبوك. صح. عفوية؟ لا. ليش؟ من صرت إلى أن بلغت هو يرعاك. صحيح. شلون تردها له؟ بالإهانة والإساءة؟ لا. لا، برد الجميل. برد الجميل. كيف ما الله؟ شنو موقفك قدامه؟ شنو موقفك قدامه؟ دائما ذليل. من يصير عندك ذلة؟ صار عندك الخشوع. هداك رب العالمين. لأن رب العالمين عندك سورة المائدة آية 44 يقول من لم يحكم بما نزل الله أولئك هم الكافرون. فما خلى الشيء الله ما نزله بالحق وبالباطل، وأنت عندك عقلك تختار هذا أو هذا. فلهذا شفنا أغلبنا تعبانين، لأنه ما عندنا إيمان مطلق برب العالمين. عندنا إيمان مطلق بمصالحنا الشخصية، بالأنانية، بالغرور، بالتكبر. أنا من أنت؟ آخرته جيفة ميت. تموت ما يخالف، بس بر أسبوع 10 أيام تتحلى تصبح جيفة. حتى اللي يحبك من يجيك يصير من عندك من ريحة الجيفة مالتك. فكيف تواجه ربك؟ بينا. شلون استعدادك للمواجهة؟ ديما. المواجهة من ياخذ من عندك عزيز. تعرف قدرة الله. ثقافة دينية بسيطة ما عندنا. ثقافة دينية بسيطة ما عندنا. نبي محمد عليه الصلاة والسلام كان شو يسمونه؟ الطبيب الدوار. هو محمد حبيب الله يفتر على الخيم وعلى البيوت وعلى المقاعد وعلى النساء وعلى الأطفال. وإذا يجيك إنسان تافه يدعي التكبر هو ما ينزل للشارع. إذن هذا شنو؟ من تكبر؟